اليوم عنا شيفروليه سبارك 2019. الزبون عم يشكي من السيارة عم تقطش كتير وتشيك انجن اون. خلينا ندور السيارة. اوكي، مضوع عنا على التابلو كمان كود 84 مثل ما مبين مضوع تشيك انجن. السيارة فيها رجي، فيها قطشي. السكان تول عم يعطينا عدة كودات خاصهم بالكوميونيكيشن تبعول السنسر. وعندنا الكود تبع التراكشن كنترول هو نتيجة الكودات اللي فوق منه، والنوك سنسر كمان هو نتيجة يعني ما خصه. اللي بدنا نشتغل عليه هو السنسور كوميونيكيشن البي 016 A1. اذا حابين تعرفوا شو معنى سنسور كوميونيكيشن خليكم معي لاخر الفيديو. بدنا نشوف سوا كيف بنفحص السنسور كوميونيكيشن. اذا اللي لازم نركز عليه هو هذا الكود. قبل ما نبلش نعمل دايجنوسيس بدنا نعمل فيجوال انسبكشن او فحص نظري للسياره لنشوف شو فيها قبل ما نبلش بالدايجنوسيس. واضحه مصفاير، شكله في جاردون كاين بقلب السياره، شكله كله شي شريط. خلينا نشوف سوا اذا ببين معنا اذا في شي شريط متاكل. اوكي، رح نفك الكفر لحتى نشوف لانه ما كتير واضح الصورة علي. اوكي، مبين هون انه الجردون اكل الشرايط اللي بيطلعوا من الاي سي ام ورايحين على الزروط البدي او دعسة البنزين. رح نصلح الشرايط، اكيد رح نصلحهم بالطريقة المضبوطة ونلحمهم ونحط لهم تيوب شرينج. التيوب شرينج ضروري، هذا الصوت اللي عم تسمعوه هو صوت الهيد كان لحتى يعمل شرينج للتيوب وما يفوت لهم رطوبة او يفوت لهم مي. اكيد من بعد ما نخلص بدنا نلف شرطتين ونركبهم منيح. هلا بدنا ندور السيارة نشوف اذا مشي الحال ايه ولا لا. اول شغلة بنلاحظها انه الكود 84 راح. التشيك انجن اكيد رح يضل مضوى لانه بعد ما عملنا كلير كود. والانجن مبين داير كتير منيح، ما في عنا بقى مس فاير. حتى صوت الموتور صار احسن من قبل. بنرجع من بعد بدنا نفوت على السكانر نشوف اذا الكود مشي حاله ايه ولا لا. diagnosis تربل كود DTCs. اذا بنلاحظ بالاخير DTCs صارت pass and fail. pass and fail معناتها الكمبيوتر مرة عمل تست على هذا الزروط البطيء، مرة كان باس ومرة كان فيل. يعني هو عادة اخر مرة لما كانت السيارة خربانة والشرايط مقطشين اكيد كان فيل. لما رجع عمل تست مرة تانية صار باس. فباس اند فيل معناتها intermittent، يعني اذا طلع عنا كود من اول مرة باس اند فيل معناتها في عنا مشكلة، مرة عم تكون منيحة السيارة ومرة لا. اوكي، رح نعمل هلا كلير كود ومح الكودات. كلير all DTCs. اوكي، محينا كل شي. هلا اللي بدنا نعمله هون بهيدي الستبس انه بدنا نقيس السيريال داتا. السيريال داتا بدنا نقيسها بالمالتيميتر وبدنا نقيسها بالاستلسكوب. احنا فاتحين كونتاك عم تعطينا 1.4 فولت، وبس ندور السيارة من بعد ما دورنا السيارة كمان عطتنا 1.4. هيدي السيركت ما بتنفحص بالمالتيميتر ولا حتى بالمين ماكس. المين ماكس بعده عم يعطينا 1.4 1.3. هيدي بتنفحص بالاستلسكوب مثل ما رح نشوفها بالفقرة الجاي. اوكي، هلا انا هون موصل الاستلسكوب على البن رقم 3 بالزروط البادي. رح نشوف السيجنال او الويف فورم كيف بيكون شكلها على السكوب. مثل ما شايفين هون التريس الحمراء هي سيريال داتا. ان شاء الله يكون هذا الفيديو انفورميشنال في معلومات ويفيدوكم. ما تنسوا تشتركوا بالمحطة، تعملوا لايك اند شير. ثانك يو فيري ماتش.